الشاعر نهاد الخيقاني، حياك الله نهاد. حياك الله ابو عمار. شلونك ابو احمد؟ بخير وبنعمه اذا انتم بخير. ان شاء الله احنا بخير. الله يحفظك ابو عمار. يحفظك ويسلمك. احنا اول تقول لك انه ايهاب سولف. نعم. وحكى زماط، انتم ان شاء الله كلكم زماط. ان شاء الله زوده الي. والنعم منك ومنه. لكن انا اريد ابدي وياك مثل ما بديت ويا ايهاب. نعم. يعني سولف على العراق. هاي تبدل العراق، شو تقول؟ احنا ابو عمار بدون ما توصينا العراق نصب عيوننا. الله. العراق مركز فخرنا وعزتنا وكرامتنا. العراق ووحدة العراق اللي ما مستعدين نتنازل عنهم ما دمنا على قيد الحياة إن شاء الله. لو نفرض قنعنا نقسم القاع. اسمع الله. لو نفرض قنعنا نقسم القاع. اي. 6 أجزاء، 5. اي. نفرض 2. زين. بما ان الحسين الكل اطياف، يعني شلون هم من قسم الحسين. الله الله. يا حلق الطائفية تكتر بعيد. خلص زادنا وشلنا المواعين. اشتظن وحسين صاير للوطن سور، الك خبزه بوطن ناطور الحسين. ومدام بهالوطن موجود الحسين، اذا عباس عندنا وعندنا جفين. ومو بغداد زينب، يعني عندنا بغداد. مو بغداد زينب، عندنا بغداد زينب واللي يحيطنها الصواوين. إذا ينمس خدرها نزعزع الكون، على حبها نفوق عابس بالسوادين. الله الله. ولأن واحد وطننا تحسد الأوطان، الواحد ما تقسمه ويطلع 2. واحد بس تشوفه بساحة العوز خبز يتشظى بحلوق المساكين. الله. ابن الأعظمية تضيع ساعات تسأل الكاظمية وين؟ ما وين؟ وإذا بربيل صخرة انكسرت بفاس نقص شف الكسرها يهوس الطين. الله. عراق عراق انت عسلنا وانت مرنا، ولدك وبخدمتك نحذر الطائفية ان تمرنا، نثور ونشق حلق الطائفية. كفو. ويا هل قال لك عندنا اختلافات؟ الهمسة وبذانك لا يتشذبون. بعاين للخريطة وانتبه زين، كل المعضلات براسك تهون. ترى دجلة وفرات عيون عباس، ومن أقصى الشمال تصب العيون. تشرب ابن الرمادي وابن تكريت وتشوف الشيعة آخر من يشربون. الله. سمعت البصرة قالت شيعة عباس من السنة تشرب قبلي شلون؟ الله. ولا عباس قال انتم معازيب بدينا الغرب وعليكم نمون. وأمس هذا الأمس بزيارة حسين، أخذ هذا المثل بالعقل قيسه. لو ما كان جامع قبر الحسين للسنة وحسينية وكنيسة، الله. مو أنا وعمر نلطم على الراس لحسين ويدق زنجيل عيسى. الله. وأمس أمس هذا الأمس ما صار له هواي، عثمان العبيدة مهب حياته، مو لحظة خجل واستحى من الناس، الفاعل غيرته مو مستحاته. الله. كظ لسان دجله وجره للقاع لحد ما زوعه وطلع خواته. كفو. دجله زاحن مو كان شبعان، لقى عثمان واقف لبلهاته. الله. والنعمان كبر فزع الناس. الله. لأن كان انهذن مخدراته. وعلى جرف النهر هوس النعمان شايل بيرغه وتفتل عباته. وانت تحكم بعد نتفرق شلون إذا عندنا شعب هذا صفاته. وطن نفدي لك الآلاف واحاد، وطن باشط كنصل السيف واحاد، وطن تبقى وطن يا وطن واحد وبيك الوان ناسك مزهريه. الله يسلمك. انا راح اقرا للقاسم المشترك بين الانسانية جمعاء، اي الا وهي الام. الام العراقية بالتحديد. وصفك يكسر ظهور الدواوين، وصفك يكسر ظهور الدواوين، وخلقك يسع دنيا بمحتواها. ما ادري شلون يبقى يعايش الناس اللي يفك عينه على امه وما لقاها. الله. ام عدال دنيا تكفي وتزود، دنيا بلايا ام من ام داها. تسحق عنا من تستغفر اسبوع، الله شلون ما يرضى رضاها. تغرق بالدمع ساعات الوداع، ويشب دخان من خدها السماها. وانا بعيد احس بانفاسها وياي، تصور بالمتاع تحط هواها. الله. بس الله وبطن تنورها الطين، عداهم ما شفت ثالث انطاها. اذا يم جفها توصل منة الناس تخاف جفوفها وتلبد وراها. الله. تطم عين السما بشيلتها الغروب، تطم عين السما بشيلتها الغروب. وكل شرادته جابته وياها. ونسألها دعيت تقول صليت، بعت حكايته والله اشتراها. والنعم. شايف من ترتل آية النوم دللويا الولد والنوم جاها. بخيت البينا يلحق كض الفراش، الواقف نوم تواقف قضاها. الله. تجي صفناتها تسولف لمرات رغم ما بالها مشغول بيه، قلبها وراسها انصبغن فرد لون، بيض اثنينهن صارن علي. عندها اعظم يمين تحلفه وتخاف اذا قالت وحق هاي المسيح. الله. امو يا الزكيه بيوم الحساب تجي رجل ورجل ويا الزكيه. الله. تطلع فاطمه بجفوف عباس، وام هناك هم تطلع بديه. الله. وتجي هم بطبق، بس يا طبق هذا طبق من طين قاع الناصريه. بدر تستغفر الام لازم تقوم، وعلى شط العرب تترك وصيه. تطلع فاطمه. تطلع فاطمه بجفوف عباس، وام هناك هم تطلع بديه. الله. بدر تستغفر الام لازم تقوم، وعلى شط العرب تترك وصيه. الام اجمل في بلادي بس، وتلغي الاشياء البقيه. الله الله.